السلام عليكم، أهلا بيكم في ميديكال ستوريز، أول قناة عربية للميديكال نيمونيكس. يلا بينا نبتدي بسم الله. وموضوع النهاردة عن البوينتس اوف كاردياك اوسكالتيشن، وهنتكلم عن أنواع المرمر. ادي صورة الكاردياك بوينتس اوف اوسكالتيشن، وعشان نحفظهم بسهولة تعالوا نفتكر مع بعض اسم آخر أفلام عبد الحليم حافظ، أبي فوق الشجرة. احنا هنحرف اسم الفيلم شوية ونخليه أبي تحت المطرة، وعشان كده جبت صورة العندليب الله يرحمه واقف تحت الشمسية عشان ما ننساش الاسم الجديد أبي تحت المطرة. ولما نكتب أبي تحت المطرة بالفرانكو هنطلع منها كل الكاردياك بوينتس اوف اوسكالتيشن. كلمة أبي هنستخدم حروفها كلها. حرف ال A هيفكرنا بالأورتيك اريا، ال P بالبالمونري اريا، وال E بالإربس بوينت. اسمها التاني الميزوكاردياك اريا، يعني إربة ميزو. خليكوا فاكرين الاكسبريشن ده، هنرجع له تاني قدام. كلمة تحت أولها تي عشان نفتكر بيها الترايكاسبيد اريا، وكلمة المطرة عشان نفتكر بيها الميترال اريا اللي هي الكارديك ايبكس. أبي تحت المطرة ديت متماشية مع الترتيب الاناتوميكال للكاردياك بوينتس اوف اوسكالتيشن، لكن ترتيب الارياز ديت بالارقام مختلف. الاول هتبقى الاماكن اللي على اسم فالف، واخر حاجة فيهم هتبقى الايربس بوينت. يعني الفيرست اريا هي الاورتيك اريا موجودة في السكند رايت انتركوستال سبيس، والسكند اريا هي البالمونري اريا موجودة في السكند ليفت انتركوستال سبيس، والثيرد اريا هي ترايكاسبيد اريا موجودة في الفورث ليفت انتركوستال سبيس. الفورث هي الميترال او الابيكال اريا، ودي موجودة عند التقاء الميد كلافيكولار لاين البادئ من منتصف الكلافيكل هنا ونازل يقابل الفيفث انتركوستال سبيس. اما الفيفث اريا فموجودة عند الاربس بوينت في الليفت ثيرد انتركوستال سبيس. كل مكان من الكاردياك ارياز دي هو افضل مكان ممكن يتسمع فيه ميرمرز معينة، وطبعا ده موضوع سؤال مهم جدا ومتكرر. فتعالوا بينا نمزج العلم بالفن ونقول قصة هتحفظنا الميرمرز اللي موجودة على كل كاردياك اريا. بس من هنا لحد اخر الفيديو هنستبدل كلمة الستات بالسيستات. فاكرين أبي تحت المطرة؟ أولا كده الأب ده كان عصبي وقاسي. هتروح طلعلنا إحداهن تدافع وتقول إزاي تقولوا كده على الأب؟ وهو يعني إيه اللي بيعصبه؟ ما هو أكيد السيست بتاعته هي اللي بتستفزه. وفي الآخر هو راجل طيب بيتعصب ويطلع وينزل على مفيش. فلو حتى عصبي وبيزعق، بس ده هيخليكي تحسي إن معاكي أسد بيزقر في البيت. يلا بينا بقى نفسر الكلام. أولا معناها الأورتيك اريا. عصبي وقاسي هناخد من كل واحدة فيهم أول حرفين، يعني الأورتيك ستينوزس ميرمر والأورتيك سكليروزس ميرمر بيتسمعوا أحسن حاجة على الأورتيك اريا. أما موضوع السيست اللي بتستفزه دوت فده عشان الميرمرز اللي بتتسمع في منطقة الأب الأورتيك اريا والبالمونري اريا كلها سيستوليك ميرمرز، بالتحديد ميد سيستوليك ميرمرز أو بنسميها ايجيكشن سيستوليك ميرمرز. اما كلمة فلو حتى عصبي فدي عشان نفتكر بيها الفلو ميرمرز ديت ممكن تتسمع برضو على الاورتيك او البالمونري ارياز بسبب زيادة البلاد فلو خلال الاورتيك فالف او البالمونري فالف، وده اكسبتد كنورمال فرايتي بيحصل في التشايلد هود لحد الادوليسنس. واي كونديشن تاني ممكن يزود البلاد فلو زي الهايبر دايناميك سيركيوليشن وغيرها ممكن نسمع بيه الفلو ميرمر. اما كلمة بس اسد دي عشان نعرف بيها بقية الميرمرز اللي بتتسمع احسن حاجة على البالمونري اريا، بس ده اختصار البالمونري ستينوزس، واسد ده اختصار الاي اس دي. والاي اس دي عشان يعمل لنا ميرمر ده محتاج يكون significant وكبير، عشان الميرمر اللي بيتسمع بيبقى ناتج عن الريلاتيف بالمونري ستينوزس. اما موضوع ان هو بيطلع وينزل على ما فيش فده عشان نفتكر بيه ان الميرمر بتاع الاورتيك ستينوزس وبتاع البالمونري ستينوزس هو كريشندو دي كريشندو دايموند شيبد ميرمر. نيجي بقى للميرمرز اللي بتتسمع على الإربس بوينت. إربة ميزو فاكرينها؟ طريقتين عشان نحفظ الميرمرز اللي بتتسمع على الإربس بوينت. أول طريقة إن أنا أستخدم حرف الآر. الآر يعني ريجيرج، فأنا بسمع عليها الاتنين ريجيرج بتوع الأب، الأورتيك ريجيرج والبالمونري ريجيرج. يبقى عندنا كده نقطة واحدة اللي هي الإربس بوينت بيتسمع عليها اتنين ريجيرج، الأورتيك والبالمونري، اتنين باللاتيني يعني داي، وده عشان نفتكر بيه إن الاتنين ميرمرز دول دايستوليك ميرمرز، تحديدا early diastolic murmurs. اما الطريقة التانية لحفظ ميرمرز الاربس بوينت ان احنا نرجع لقصة الاب بتاعنا. الاب بطل القصة بتاعتنا كان اسمه ميزو. الاب ده زي ما قلنا ان هو عصبي وقاسي، كمان كان متدلع وضعيف، دايما العصبية دليل الضعف، فهو ما كانش شايل مسؤولياته. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا بسمع
الاورتيك ستينوزس والبالمونري ستينوزس ميرمرز على منطقة الأب، لكن مش قادر ان هو يشيل مسؤولية الريجيرج، وبالتالي بيرمي مسؤولية الريجيرج على منطقة الإربس بوينت. وزي ما قلنا إربة ميزو كانت مخرومة. إربة ميزو ديت يعني الإربة المخرومة بتنقط على دماغ صاحبها، يعني معنى كده ان الريجيرج كان بينقط على الإربس بوينت، فبنسمع الأورتيك والبلمونري ريجيرج على الإربس بوينت. طيب يا ترى ايه اللي خلى ميزو يكون أب وزوج سيء بالطريقة دي؟ هي الهايبرة والإفراط في الدلع زي ما بتعمل السيست دي. وده يفكرنا ان الإربس بوينت بيتسمع عليها ميرمر تاني، ولكنه سيستوليك، تحديدا ميد سيستوليك ميرمر. وكلمة الهايبرة هتفكرنا ان الميرمر دوت ناتج عن الهايبرتروفيك كارديوميوباثي. وبكده نكون خلصنا الجزء الصعب. نيجي بقى للجزء السهل جدا، حيث الاسم بيساوي المكان. على ترايكاسبيد اريا بنسمع ترايكاسبيد ستينوزس وترايكاسبيد ريجيرج، وعلى الميترال اريا بنسمع الميترال ستينوزس والميترال ريجيرج ميرمر، وكمان الميرمر بتاع الميترال فالف برولابس. الترايكاسبيد والميترال ارياز عليهم اسئله وتجميعات مهمه، تعالوا بينا نشوف هنحفظهم ازاي. اتفقنا على ترايكاسبيد والميترال اريا الاسم بيساوي المكان، يعني من اسم الميرمر هنعرف احسن مكان يتسمع عليه. يتبقى لينا ان احنا نعرف نوع الميرمر، يعني مثلا الميترال فالف برولابس ميرمر هنعرف نوعه من اسمه. كلمة برولابس فيها اسم واحدة ست اللي هي رولا، ورولا ديت كانت ست كبيرة، يعني ده سيستوليك ميرمر، تحديدا ديليت سيستوليك ميرمر لانها كانت ست كبيرة. وعلى سيرة الست الكبيرة تعالوا نشوف متلازمة بنسا. متلازمة بنسا ديت هي اللي بنحفظ بيها تجميعة مهمة جدا جدا، وهي تجميعة البان سيستوليك ميرمرز. هتلاقي الست لما بتكبر بتزعل انها بقيت بتنسى، وتقولك يا بنتي ده انا بقيت بنسى ترتر وبنسى مرمر وبنسى فين سبت الدواء. معناه ايه الكلام ده؟ بنسى ترتر وبنسى مرمر معناهم ان الترايكاسبيد ريجيرج والميترال ريجيرج ميرمر من البانسيستوليك ميرمرز. لكن ناخد بالنا ان ده مع الكرونيك ترايكاسبيد ريجيرج وميترال ريجيرج، لان في الاكيوت ستيج بيبقى الميرمر لسه ايرلي سيستوليك. بنسى فين سبت الدواء، يعني البانسيستوليك ميرمر الثالث هنجيبه من الحروف الاولانيه من فين سبت الدواء، هتبقى الفي اس دي. يبقى الميرمر بتاع الفي اس دي هو بان سيستوليك ميرمر. احسن مكان يتسمع عليه هو الميدل ليفت ستيرنال بوردر، يعني في منطقه الاربس بوينت او منطقه الترايكاسبيد اريا. بتبقى عندنا على الميترال والترايكاسبيد اريا الميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوزس، ودول 2 ستينوزس بالعدد، وزي ما اتفقنا 2 يعني داي، فهم الاتنين دايستوليك ميرمرز، تحديدا ميد دايستوليك ميرمرز. تعالوا بينا بقى نشوف مجموعة من الميرمرز المهمة جدا والأسئلة عليها يعني كتيرة جدا جدا، وهي السبيشال ميرمرز اللي ليها أسماء. أول واحد فيهم هو الكاري كومبس ميرمر. هنحفظها بقصة صغيرة كده، إن في مس كده محترمة عايزة تشتهر على اليوتيوب، فراحت عاملة فيديو عشان يطرقع اسمه إزاي تعملي دجاج الكاري بالمشط بالكومب يعني. وبالتالي دي حاجة طبعا احنا عارفين انها عك وقرف ومعمولة بس عشان الشهرة. يبقى الكاري كومبس ميرمر دوت هو الميرمر بتاع المس اللي هي الميترال ستينوزس اللي بتعمل قرف، يعني في الاكيوت روماتيك فيفر. الاكيوت روماتيك فيفر هي انفولف الميترال فالف، يعمل ميترال فالفيولايتس، وبالتالي البيشنت هيبقى عنده ميترال ستينوزس ميرمر. تاني ميرمر عندنا هو الاوستن فلينت ميرمر. ده هنحفظه بان نفس المس دي هنشتكيها للقسطة بتاعها وهيقررها يشوف هي عملت كده ليه. يعني الاوستن فلينت ميرمر برضو ده الميرمر بتاع الميترال ستينوزس، بس الناتج عن الاورتيك ريجيرج، لان الاورتيك ريجيرج هيزود البلاد فلو اللي ماشي في خلال الميترال فالف، وبالتالي هيحصل ريلاتيف ميترال ستينوزس هينتج عنه الاوستن فلينت ميرمر. اما الميرمر الثالث فاسمه جراهام ستيل ميرمر، وده هنحفظه ان احنا نتخيل جراهام دوت شخص كده شكله محترم في المجتمع قدام الناس، ولكن في الحقيقة هو شخص فاسد ومهايبر في موضوع السرقة الستيل. طيب دوت لما يتقفش هيبرر افعاله ديت ازاي؟ جراهام ستيل في كلمتين، بيبرر ومهايبر. بيبرر يعني هو pulmonary regurg murmur، ومهايبر يعني الناتج عن البالمونري هايبرتنشن. واخر تجميع معانا النهارده اللي هي تجميعة الكونتينيوس ميرمرز.
الكونتينيوس ميرمرز ليهم اسم تاني اللي هي الماشينري ميرمرز، واسم تالت هو الجيبسون ميرمرز. ومعنى الكونتينيوس ميرمر ان ده ميرمر بيبتدي من عند السيستول ويفضل مكمل لحد نهاية او قرب نهاية الدايستول. لما الموضوع فيه جبس وتشطيب وماشينز واجهزة وكونتينيوس يعني حكاية كل يوم، تعالوا نشوف القصة اللي هنحفظ بيها الكونتينيوس ميرمرز. البداية لما مس سين قابلت الأسد بتاعها، بس ما كانش أي أسد، كان أسد فرعوني في نفسه كده. الحمد لله اتجوزوا ودخلنا في مرحلة الحمل وجه البيبي وهم النم يا روحي. وعند المرحلة ديت للأسف المشاكل انفجرت ما بينهم والجوازة فشكلت منهم، واحنا كدكاترة هنقول ان الجوازة فستلت منهم. نترجم القصة ونشوف الأسباب. البداية يعني ال PDA اللي هو ال Patent Ductus Arteriosus، وده لازم يتحط أول سبب من أسباب ال Continuous Murmur. ال PDA سريعا هي الكونكشن ما بين الأورتيك أرش والبالمونري أرتري في الفيتال سيركيوليشن، والمفروض إنها تقفل تماما بعد الولادة within 24 hours functionally و within 2 to 3 weeks anatomically، لكن استمرارها مفتوحة هو اللي بيعمل لنا مشكلة ال Patent Ductus Arteriosus، أشهر أسباب الماشينري كونتينوس ميرمر. الميرمر ده مميز بانه احسن مكان يتسمع عليه هو في البالمونري اريا اللي هي الابر ليفت ستيرنال بوردر، وبيبقى راديتد ناحيه الكلافيكل، يعني انفرا كلافيكولار. المنطقه ديت بيتسمع عليها كويس جدا البي دي اي. اما ميس سين لما قابلت الاسد الفرعوني بتاعها، الميس يعني مايترال ستينوزس، والاسد الفرعوني يعني معاها significant ASD. فالمايترال ستينوزس هيعمل دايستوليك ميرمر، والسيجنيفيكانت ASD هيعمل ريلاتيف بالمونري ستينوزس وسيستوليك ميرمر زي ما قلنا قبل كده لو فاكرين. اما مرحله الحمل فبيحصل فيها فيسيولوجيكال سوفت كونتينوس ميرمر بيتسمع اوفر ذا بريست بسبب زياده البلاد فلو. البيبي وهم النم ده عشان نفتكر بيها الميرمر الكونتينوس التاني اللي هو الفينوس هام، دوت بيتسمع اوفر الجاجولار فينز في النك، وده النوسنت وفيسيولوجيكال. الوضع اللي انفجر فده هيفكرنا بالرابشرد فالزالفا انيوريزم، وده نوع نادر من الانيوريزمز ممكن يحصل في الهارت، ولو رابشر هيعمل كونتينوس ميرمر. اما الجوازه اللي فستلت منهم فده عشان نفتكر السبب الاخير وهو الاي في فيستولا. والاي في فيستولا لو كانت اكسسبل للاوسكالتيشن هنسمع عليها كونتينوس ميرمر، وكمان بالبالبيشن هنحس عليها ثريل، يعني الفلو اوف بلاد ما بين الارتري والفين. لو استفدتم من الفيديو ياريت لايك وشير وكومنت عليه. تحياتي ليكم، دكتورة دينا.